شوفوا ذاك الفن يا البنات، شوفوا الفوطو، شوفوا كيف جاي يهبل. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ نتمنى راكم ملاح. اليوم جيتكم بوصفه تاع السوفلي خفيف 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 ريشه. هنا راني نوجد في la sauce، قطعت البصل وقطعت الطوماطيش رحيلتها وحطيتها في مقلة كيما راه موضح، طيبيها على نار قليله. الله الله، درت لهنايا شوية ملح شوية فلفل كحل، ودرت مغرف صغيرة تاع طوماطيش ومغرف سكر باه نحو هذيك الحموضة. وكي طيب وتعقد الله الله، رميت لها زوج deux boîtes تاع الطون. هنايا كيما حبيتي، تحبي ديري وحده، تحبي ديري زوج، تحبي ديري ثلاثة، انتي ومجهودك وقدرتك. وكاين اللي يبغي يدير لها مع الاخر fromage portion، انتي هي وما حبيتي. انا ما كثرش، درت حاجة اقتصادية. ولا هنايا درت العجينة كيما راه موضح في الفيديو. ديري بياض البيض الصفر، خليته على جهة باه نطلص من الفوقه كي نحشيه ونكملو. ودرت كيما راكم تشوفوا شوية ملح، الخماره، وتبداي تعجني كاس حليب bien sûr يكون دافي، وتلميه بالفارينه. وكي تكملي هذه هنايا النقطة الاساسية، ديري مغرف تاع زبدة مع خمارة وتعجني واحد 2 ولا 3 دقائق حتى وين تتلم لك العجينة. والعجينه ما فيها حتى قطرة تاع زيت، ما فيها والو كيما راكم تشوفوا. حطيتها لهنايا تخمر حتى وين يضاعف الحجم نتاعها. شوفوا الله يبارك كيفاه جات لهنايا، جات خفيفة. ومن بعد انايا البنات راني نعجن فيها، نخدمها، زدت خدمتها شوية، ومن بعد نوجدها في le plan de travail، نقرصها قريصات صغيورين قسم حبيتي. انا ما نكذبش حبيتهم شوية كبار، قرصتهم. ومن بعد نحشيهم البنات. هنايا هذا الفرماج نستعملو بنين تاع نابولي نسكرفجو، كاين اللي يدير مرصاوات كيما حبيتي، كل واحد واش تيحب. كاين اللي يدير شيدار، كاين اللي يدير موتزاريلا. انايا يا اختي نحب هذايا، جاي بنين ويذوب هايل في هكايا في les salés. انايا قرصت العجينة، راني نفتح فيها بشوية فارينه، ما تحليها خشينه ما تفتحيها رقيقه. انا نحب نفتح زوج حبات ثلاث حبات direct باش ما نبقاش نجبد. هذه هنايا la sauce انا نوجدها نحطها في ال congélateur، كي يكون نحب نستعملها نجبدها برك، de préférence تكون باردة bien sûr. وانا نسيت باه نقول بلي الماء لازم، هذه النقطة الماء ديروها. وهذه هي النتيجة، وهذه هي النتيجة تاع السوفلي. شوفي كيف خرجوا بنان ما شاء الله عليه.